السلام عليكم. صراحة كنعترف بواحد القضية بأنه الركراكي سكتنا كاملين صراحة، وأنا من الدراري اللي قلت بأنه إلا داو المغاربة هاد ال Coupe d'Afrique راه غادي نصلع. صراحة بان لي بأنه أنا وبورزوق وفتاح ونبيل غادي نصلعو، لأنه حاليا لاعبين finale في كأس إفريقيا اللي تقريبا هذه أكثر من 20، أكثر من 22 عام ولا 23 عام ما وصلناش ليه، و50 عام و 54 عام ما ديناش هاد ال Coupe d'Afrique. بان لي غادي نصلع، وإلا فعلا ديناه والله إلا مستعد أنني نصلع وحق الله العظيم. فعلا نديو هاد ال Coupe d'Afrique وما عليا إلا بالتصليعة. وصراحة الركراكي والله العظيم شرف المغاربة، وصلتي ال finale في أصعب نسخة اللي داز. بنادم كاين اللي تيقول لك لا راه كاينين، مش كاين، لا راه كاين، زعما كاين ما يتقال في هاد ال Coupe d'Afrique. من اللي لاحظت هو انه الاغلبية اللي كيقول هاد الهضرة هادي مولفين على انهم يعيشوا في ديما مضرورين وديما عايشين دور الضحية، ولكن نهار كيشوف بلاد ولا انه ولات حتى هي كتنافس في كبار في القارة الافريقية كتجي عجب تيكذبها. المهم الاخوان انا مستعد نصلع، ما كاين حتى شي مشكل، ان شاء الله باذن الله نديو هاد ال Coupe d'Afrique. ديو السي بورزوق راك غتصلع اخويا، تيق بيا غنصلعو ان شاء الله.